أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. إن الله تعالى قد وجه المؤمنين إلى التضحية المالية في عدة مواضع في القرآن الكريم، وفي هذه الآية أيضا ذكر الله تعالى ميزة خاصة للمؤمنين أنهم ينفقون في سبيل الله تعالى بالليل والنهار سرا وعلانية، وكلا الطريقين مقبولان عند الله، أي الإنفاق سرا وعلانية، لأن الله تعالى قال في موضع آخر بأن المؤمنين لا يبتغون من الإنفاق في سبيل الله إلا نيل رضاه تعالى، كما قال تعالى: وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله، أي إن المؤمنين إنما ينفقون لنيل رضا الله تعالى، ولا يكون هدفهم إلا كسب رضاه تعالى. فعلامة المؤمن الحقيقي أنه يكسب الحسنات وينفق من أمواله الطيبة في سبيل الله، ويهتم ليل نهار بالحسنات، وتارة يقوم بالحسنة ظاهرا وتارة يقوم بها سرا، وأحيانا يضحي بماله علانية وأخرى يضحي به خفية. وتقبل هذه التضحيات عند الله تعالى إذا كانت لوجهه وحده سبحانه، وإذا كانت رياء فلا تقبل عنده تعالى، بل ترد إلى المراء بالرفض. هذه هي الروح التي ينبغي للمؤمن أن يضعها أمامه عند التضحية، وبفضل الله تعالى يضحي أفراد الجماعة بأموالهم مراعين هذه الروح. وإذا لم تكن هذه الروح فتضحياتنا عابثة لا جدوى منها. وإذا كانت هذه التضحيات لمجرد تفوق بعضكم على البعض فلا فائدة لها، أو إذا كانت بسبب هذا التفكير
ألا يسبقنا فرع كذا أو جماعة كذا، وإذا سبقت فماذا سيقول الناس؟ لا شك أن روح التسابق في الخيرات شيء جيد، ولكن ينبغي ألا يكون الهم كله لمجرد أقوال الناس، بل يجب أن يكون الهم نيل رضوان الله تعالى. حينها ستكون هي روح التسابق في الخيرات. أو إذا كنتم تتبرعون لكي تخبروا الناس فخرا أنكم تبرعتم بكذا، أو إذا ذكرتم المسؤولين عند اختلافكم معهم أنكم تبرعتم بمبلغ كبير، لذا من حقكم أن يقبل رأيكم أو يهيأ لكم تسهيل معين، أو إذا خطر ببال أحد أنه بالتضحية بمبلغ كذا سيجذب التفات الخليفة أو المسؤولين وسيمدح، فكل هذه الأمور خاطئة وعابثة ولاغية ومنافية لروح التضحية، بل هي تؤدي إلى الخسران بدل النفع. يقول الله تعالى أن هذا كله خطأ. وإذا أردتم الإنفاق في سبيلي فيجب أن يكون لكم هدف واحد، وهو نيل رضاي، والذين يبتغون رضاه يكرمهم الله تعالى أيضا. ولكن هذا الإكرام يجب أن يزيد المرء تواضعا، بل الحق أنه يخجل من أن يمدحه الناس. إذا كان يرجو التفات الخليفة فذلك لكي يدعو الخليفة له، ولكي تنشأ علاقة قوية معه. حين يبايع الإنسان شخصا فمن الطبيعي أنه يتمنى أن ينال نصيبا من أدعيته، فإذا كان موقنا بالخلافة الحقة فلا حرج لمثل هذه الأمنية، ولكن يجب ألا ينوي رياء، بل ينبغي أن تكون النية أن أنال رضا الله تعالى، وأن يدعو الخليفة لي بسبب هذه التضحية لأقترب من الله تعالى أكثر وأنال رضاه تعالى. إنها أدعية المؤمنين لبعضهم البعض التي تتسبب في الرقي الروحي لبعضهم البعض، فهذا التفكير يتوافق مع تعليم الله تعالى. يقول الله تعالى: إذا كنتم تنفقون ابتغاء وجهي ورضاي مخلصين فإني أعدكم أني سوف أزيل خوفكم وأفرج عنكم وأهيئ لكم طمأنينة القلب والراحة وأتولاكم. الجماعة التي آمنت بإمام الزمان المسيح الموعود والمهدي المعهود والخادم الصادق للنبي صلى الله عليه وسلم تتبنى هذا التفكير. أن تضحي لخدمة دين الله تعالى، وهو لا يترك هذه التضحية بلا جزاء. إنهم إنما أنفقوا لنيل رضا الله، ولكن الله تعالى في بعض الأحيان يجزيهم فورا في صورة المال أو الإكرام، ونرى أمثلته في الجماعة كثيرا بين حين وآخر، وهي ليست في العشرات أو المئات بل في الآلاف، بل الأحرى أن أقول هي في مئات الآلاف. ويشهدها الذين ينالون رضا الله تعالى ويرون تحقق ذلك في أنفسهم، مما يجعلهم يزدادون إيمانا. ليتذكر هؤلاء المضحون
أن لأزواجهم وأولادهم أيضا حقوقا عليهم، ومن واجب المؤمن تأدية هذه الحقوق. وإذا حرم زوجته وأولاده من حقوقهم ولم يلبي حاجاتهم فذلك أيضا معصية. ومع ذلك ينبغي أن يتذكر أن من واجبه أن يخلق القناعة في نفسه ويبين لأهل بيته أهمية القناعة، ويتوجه إلى التضحية المالية ويوجه أهله إليها. وأولاد مثل هؤلاء الناس ينالون أفضال الله تعالى من حيث لا يحتسبون، ومما يتعجب الإنسان منه. والآن سأبين بعض الأحداث لبعض المضحين الذين نالوا أفضال الله تعالى نتيجة تضحياتهم، أو الذين نشأت في قلوبهم رغبة من الله لينفقوا في سبيله ثم جزاهم الله تعالى. إن سرد مثل هذه الأحداث في بعض الأحيان تكون ضرورية لكي يتشجع بها الآخرون أيضا. وهناك من يكتبون إلي أن هذه الأحداث أثرت فيهم واندفعوا إلى التضحية المالية وشهدوا أفضال الله تعالى أيضا. قال المسيح الموعود عليه السلام في موضع: القرآن يقول: لا تخفوا عن الناس جميع أعمالكم، بل اعملوا بعض الصالحات سرا إذا رأيتم أن فعلها سرا خير لأنفسكم، واعملوا بعضها علانية إذا رأيتم في إظهارها خيرا لعامة الناس، وذلك لتنالوا أجرين، وليتأسى بأسوتكم ضعفاء الناس الذين لا يتشجعون لفعل الخيرات، فيقوموا بهذا العمل الصالح. قال عليه السلام: لا تنصحوا الناس بالقول فقط، بل رغبوهم في الحسنات بالعمل أيضا، لأن القول لا يؤثر في كل مكان، أما القدوة فلها تأثير بليغ في أكثر الأحيان. هذه الأحداث التي أبينها أحيانا أو سأبينها اليوم لا يكتبها الناس لأبينها، بل أبينها بنفسي لكي يتأثر الناس بهذه النماذج. بل يكتب البعض: إذا كنت تريد سردها فلا تذكر اسمي. على كل حال أبين الآن بعض الأحداث داعيا الله تعالى لينال هؤلاء الناس الذين حدثت معهم هذه الأحداث أجرين: أجرا للتضحية في سبيل الله تعالى، وأجرا آخر لأن نماذجهم وأحداثهم سوف تتسبب في تشجيع الآخرين على التضحية المالية، وسوف يدركون أهمية التضحية المالية. كيف تنشأ بعد البيعة لوعة الإنفاق في سبيل الله تعالى لنيل رضاه؟ كتب عنه داعيتنا في ألبانيا السيد عبد الصمد: إن الخطاب النهائي في الجلسة السنوية عام 2020 التي ألقيتها حول أفضال الله تعالى كان يسمعه أحمدي ألباني السيد جعفر كوتشي، وكنت بينت فيه حادث قبوله الأحمدية أيضا. كتب الداعية: لم يكن للسيد جعفر أي دخل حتى أغسطس آب 2020. سألني يوما عن تفصيل التبرعات التي يدفعها الشباب الأحمديون الآخرون، فشرحت له صناديق التبرع مجددا لأني كنت أخبرته بها من قبل أيضا، فقال: في هذا الشهر نفسه أجرت شقتي وقبضت إيجارها.
كان قد جاء من أول دخله بمبلغ يزيد عن نسبة التبرع العام. قال: ما يزداد عن النسبة المقررة للتبرع العام سجله في صندوق التحريك الجديد والوقف الجديد. فقلت له: إن الله تعالى وعد في القرآن الكريم أنه يضاعف لمن ينفق في سبيله. فقال: لم أتبرع بهذه النية، وإنما تبرعت لنيل رضا الله تعالى، ولأن المسيح الموعود عليه السلام قال: ضحوا بأموالكم من أجل الدين، وهذا ما يأمر به الإسلام. وهذا الشخص يدفع التبرع كل شهر بالتزام. هكذا يتغير تفكير أهل الدنيا أيضا دفعة واحدة. كتب السيد سرور الداعية في الأرجنتين: إن الناس في الأرجنتين يواجهون المشاكل الاقتصادية الشديدة بسبب الكورونا والتضخم المالي العام، ولكن مع ذلك حين أخبرنا المبايعين الجدد أن من أهم أركان الإسلام الإنفاق في سبيل الله أيضا، وللعمل بهذا الحكم الإلهي في الجماعة، هناك مشروع التحريك الجديد أيضا، فقدم المبايعون الجدد تضحيات جيدة بحسب سعتهم. ومن هؤلاء المبايعين السيدة فاطمة ويرونيكا التي قدمت تضحية غير عادية. إنها أرملة ودخلها بسيط جدا. كنا دعونا المبايعين الجدد للتضحية المالية في جلسة عامة، ولكن حين بقيت أيام قليلة في انتهاء العام أرسلت إلي أنها لا تستطيع أن تدفع شيئا حاليا، ولكنها سوف تسعى لدفع بعض المال في أيام قليلة. وبعد بضعة أيام دفعت 5000 بيزو أرجنتيني، ولكن هذا المبلغ كان كبيرا نظرا إلى حالتها المادية. فقلت لها: إنني أشكرك على حماسك الشديد. فقالت: لا داعي للشكر، فإنني قبلت الإسلام من كل قلبي بعد أن فهمته، ومن أحكام الإسلام التضحية للدين. بل إنني أخجل أنني بسبب انشغالي لا أستطيع أن أضحي بوقتي للدين كما ينبغي لكل مسلم أحمدي. هذا هو الانقلاب الذي خلقه الله تعالى في الذين ينضمون إلى جماعة المسيح الموعود عليه السلام بكامل الوفاء، أن همهم هو كيف ينالون رضا الله تعالى، وكيف يسعون لذلك، وكيف يقدمون مهمة المسيح الموعود عليه السلام. إندونيسيا أيضا طرف آخر من أطراف الأرض، وهي جزائر. كتب أمير الجماعة فيها: في مدينة تينكرينك هناك سيدة اسمها مرسيلا، قالت أن زوجها فقد وظيفته بسبب الكورونا، فبدأ تجارة ولكنها لم تربح، ثم بدأ تأجير الدراجات على النت، ولكنه واجه في العمل أيضا مشاكل، حتى بلغ الأمر إلى أن كنا لا نعرف هل سنأكل شيئا غدا أم لا. كنا نتمنى أن نحقق وعدنا للتحريك الجديد في رمضان، وكان زوجي إنما يقول لي: ادعي لنحقق وعدنا. قالت: رأيت رؤيا في رمضان قال فيها شخص: هل قمتم بوعد؟ قلت: نعم. قال: فحققوه. حينها استيقظت وكان وقت التهجد، فتهجدت، وبعد التهجد والسحور أخبرت زوجي بالرؤيا. وبعد بضعة أيام جاء زوجي البيت وأعطاني مبلغا جيدا بفرح شديد، وقال: حققي وعد التحريك الجديد فورا. كان
ربع تأجير الدراجات على النت 50,000 روبية إندونيسية فقط. وحين ذهب زوجي لسحبها من البنك فوجد في حسابه 20 ضعف المبلغ. قالت: لا ندري من أين جاء هذا المبلغ، ولكنني موقنة بأن ذلك كان فضل الله تعالى الذي أنزله علينا ناظرا إلى نيتنا. هكذا يخرج الله تعالى عباده من القلق والهموم. قال أمير الجماعة في إندونيسيا: هناك سيدة من قرية في لامبونك اسمها نور، كانت هي وزوجها يبيعان بعض الأشياء في محل مدرسة بدائية. قالت: لا نربح في هذا العمل كثيرا، ولكنه يكفي لتسديد حاجاتنا اليومية ولدفع التبرع. هذه السيدة تدفع التبرعات كل شهر بانتظام بكل حب وشوق. وقالت: أغلقت المدارس إلى 2 شهرين بسبب وباء الكورونا، وانقطع الدخل، فقلقت كثيرا وقلت في نفسي: قد لا أتمكن من دفع التبرع. ثم خطر ببالها أن لديها ولد ابنها صندوقا، فبدأ بجمع النقود فيه ودفعا منه التبرع في صندوق التحريك الجديد والوقف الجديد. ثم شرحت لأولادها أهمية التضحية المالية، فدفعوا أيضا ما كان عندهم من النقود في صندوق التحريك الجديد. تضيف هذه السيدة وتقول: قبل شهر رمضان لم يعد في البيت إلا قصعة من الأرز، ولم تكن كافية إلا لولدين فقط، فصنعت الفطور للأولاد وأفطروا بالأرز والماء، وسألوا: لماذا لا تأكلين معنا؟ وذلك لأن الأرز كان قليلا فلم يأكله الأبوان، فقدما التضحية من أجل الأولاد، ولم يكن عندنا جواب إلا الابتسامة والصمت. ثم حان طعام الظهيرة وشعر الأولاد بالجوع، وكان نزر يسير فقط من الأرز باقيا، ولم يكن كافيا إلا لواحد منهم. فبدأ الولد الثاني بالبكاء جوعا، ولم تكن في يدنا حينذاك حيلة إلا اللجوء إلى الدعاء. فصلينا الصلاة ودعونا كثيرا، وبعد برهة جاءت المعونة من الله تعالى، إذ جاء شخص كان بحاجة إلى أجير ليعمل في مزرعة الذرة، وهكذا وجد زوجي عملا وسدت حاجتنا. يقول السيد الحافظ عطاء الحليم داعية الجماعة في مالي: هناك أخ أحمدي اسمه السيد يارا تيروغوري، وهو طاعن في السن، يبلغ من العمر 70 عاما، ويدفع التبرعات كل شهر بانتظام، وهو مشترك في نظام الوصية أيضا، ويأتي على الدراجة الهوائية بقطع مسافة 7 كيلومترات على طريق غير معبد لأداء التبرع. وقبل فترة وجيزة غصب أرضه زعيم قرية مجاورة، فقلق الأخ المذكور بشدة وبعث إلي رسالة طالبا الدعاء، وبدأ يدفع شيئا من المال في التبرع بانتظام. فكان من فضل الله تعالى أن القاضي الذي كان قد حكم ضده من قبل أعاد النظر في حكمه وأصدره لصالحه، فاستعاد الأخ أرضه بعد فقدان الأمل في ذلك، لأن زعيم القرية كان شخصا كبيرا وذا نفوذ، فلم يكن لأحد أن يتصور أن القاضي يمكن أن يحكم ضده. فحضر الأخ المذكور مسجد الجماعة في قريته، ثم مسجدا إقليميا بعد هذا الحادث، وقص على الإخوة جميعا تلك القصة التي توحي بنصرة الله تعالى بحذافيرها، فتأثر بها الإخوة كثيرا. أقول: هكذا يبدل الله الخوف أمنا. يقول أمير الجماعة في فرنسا أن أحد الإخوة أخبره قائلا: لقد وعدت هذا العام بدفع 1000 يورو، وهو ضعفي مبلغ العام الماضي في صندوق التحريك الجديد، ولكن تضاءل دخلي كثيرا بسبب الحظر الصحي، وبدا لي أن الإيفاء بالوعد يكاد يكون مستحيلا، وكنت قد أخذت دينا أيضا من قبل وكان علي تسديده، وهكذا كان دفع 1000 يورو يبدو صعبا جدا، ولم يكن أمامي سبيل إلا اللجوء إلى الدعاء.
وكنت قد عقدت عزما أنني سأفي بالوعد حتما مهما كانت الظروف وإن لم يبقى لي شيء للأكل، ولكن كان من فضل الله تعالى ومنته أنني تلقيت من صاحب العمل الذي كنت أعمل عنده 1000 يورو إضافية، أي بقدر ما كنت وعدت بدفعه تماما بسبب العمل في أثناء الحجر الصحي. وإنني متأكد بأن الله تعالى أعطاني هذا المبلغ الإضافي بسبب الوعد الذي كنت قطعته لدفع التبرع، وإلا لم يكن في الحسبان أبدا أن يعطيني صاحب العمل مبلغا إضافيا بهذا القدر وفي هذا الوقت العصيب. أقول ما دام الحديث قد تطرق إلى الحظر الصحي، فأريد أن أذكر هنا أنه قد بدأ الحظر الصحي هنا إلى 4 أسابيع القادمة، لذا ليس أمامي في المسجد سوى المؤذن، لأن السلطات قالت أنه يمكنك أن تلقي الخطبة، ولكن يجب أن لا يحضر إلى المسجد أحد سوى المؤذن. وأقول عودة إلى صلب الموضوع، كتب إلي أحد الإخوة الأحمديين من أصل سوري يسكن في كندا وطلب ألا أذكر اسمه، فقال: بمناسبة بناء المركز الجديد في إسلام أباد، كنت وعدت في العام الماضي تهنئة على ذلك أنني سأدفع 5000 دولار كندي في مشروع التحريك الجديد. في تلك الأيام كان دخلي 4000 دولار شهريا، وكانت الظروف الاقتصادية جيدة. وبعد 4 أشهر غيرت العمل وازداد الدخل واشتريت سيارة جديدة، ولكن مع ازدياد الدخل أيضا لم تكن عندي سعة كافية لأتبرع ب5000 دولار، لأني أساعد أهلي في سوريا وأرسل لهم مبلغا معينا شهريا، ولكني كنت أدعو الله تعالى كل يوم أن يوفقني لأداء التبرع الذي وعدته. وفي شهر يناير عام 2020 تعرضت لحادث سير، ولم أعد قادرا على العمل إلى شهر كامل، فاضطررت لأخذ الدين للنفقات العادية، ثم تدهورت الظروف أكثر بسبب وباء الكورونا والحظر الصحي، فاضطررت أنا وزوجتي إلى أكل أرخص الطعام في شهر شباط وآذار، وكانت عندي رغبة عارمة في دفع التبرع قبل نهاية العام المالي لمشروع التحريك الجديد، بل قبل شهر رمضان، ولكن ذلك كان يبدو حلما، فتركت قيادة سيارة الأجرة وبدأت أعمل في مجال توصيل الأشياء إلى بيوت الناس، وبدأت الأمور تتحسن بفضل الله تعالى. فعقدنا العزم مرة أخرى أن ندفع التبرع قبل نهاية شهر رمضان حتى ننال أدعية خليفة الوقت. ثم أضفت إلى ساعات العمل وبدأت أعمل من 11 إلى 12 ساعة يوميا، وبدأت النقود تأتيني من حيث لم أحتسب، حتى بلغ دخلي الشهري إلى ما يقارب 9000 دولار، وبالنتيجة دفعنا التبرع الذي وعدنا به قبل 10 أيام من بداية شهر رمضان، وإنني موقن أنه لو وعدت بدفع 3 أضعاف من ذلك أيضا لوفيت به قبل نهاية العام حتما، علما أنه يساعد أيضا أقاربه الفقراء في سوريا. يقول أمير الجماعة في سيراليون: أخبرني السيد عثمان وهو إمام مسجد لنا في مدينة فريتاون، فقال: نحن ندفع التبرع في صندوق التحريك الجديد كل عام عادة، ولكن خطر ببالنا هذا العام أن ما ندفعه قليل جدا، وذلك لأنه ليست عندي وظيفة، بل أدير أنا وزوجتي محلا صغيرا لا يدر علينا دخلا ملحوظا، بل تغطي النفقات المنزلية بالكاد. ومن ناحية أخرى كنا نسمع عن التبرع في صندوق التحريك الجديد مرارا، فقالت لي زوجتي ذات يوم: يجب أن نتخذ صندوقا ونضع فيه شيئا من المبلغ كل يوم، وكل ما سندخره إلى شهر أكتوبر سندفعه في مشروع التحريك الجديد. لم ندفع في الأعوام الماضية أكثر من 20,000 ليون، أما في العام الحالي فقد دفعنا بهذه الطريقة أكثر من 200,000 ليون بفضل الله تعالى. وقد جرب الطريقة نفسها 2 من إخوتي وقد دفعا 130,000 ليون.
إن زوجتي سعيدة جدا على ذلك، لأن الله تعالى وفقنا لتقديم تضحية ملحوظة هذا العام، وتطور مستوى تضحيتنا، وازداد دخلنا أيضا بفضل الله تعالى، وسوف نستمر في هذا الطريق الذي علمنا الله إياه. جزيرة مارشال جزيرة نائية جدا تقع على بعد أكثر من أمريكا أيضا. يقول السيد ساجد إقبال الذي يعمل داعية هناك: السيد كوشي آكن عضوا في مجلس أنصار الله في جزيرة مارشال، فقال لي حين كانت وعود التبرعات في صندوق التحريك الجديد قيد التسجيل: ليست عندي وظيفة ولا مسكن، وآكل من دار الضيافة التابعة للجماعة. قد أعطيناه مكانا للسكن مؤقتا في دار الضيافة، فقلت له أن يسجل وعده بدفع التبرع في هذا المشروع مهما كان المبلغ قليلا، ويدعو الله تعالى أن يعينه للإيفاء به. فوعد بدفع $2، وبعد بضعة أشهر جاء إلى مركز الجماعة ودفع $50 وقال أن الله تعالى استجاب أدعيته ووجد وظيفة ومكانا للسكن أيضا، وأصبح قادرا على الأكل والشرب من جيبه الخاص. أقول: انظروا كيف يعين الله تعالى لتقوية الإيمان بأسلوب يستغرب منه دعاتنا أيضا في بعض الأحيان. يقول أمير الجماعة في غامبيا: عقدنا برنامجا في مدينة بيسي حول مشروع التحريك الجديد، ووجهنا أنظار الإخوة إلى تسجيل وعودهم في المشروع. كان السيد موسى أيضا مشتركا في البرنامج، ولم يملك شيئا للدفع فقلق كثيرا، وبدأ يسأل الله فضله في التهجد ليكون من الذين ينفقون في سبيل الله تعالى، فقبل الله تعالى أمنيته القلبية، فجاءه عرض من شركة كان يعمل فيها بحسب عقد معين أن يشترك في برنامج ستعقده الشركة في مدينة بيسي، وستدفع له الشركة مقابل ذلك $4000. فسر الأخ موسى بذلك كثيرا واشترك في البرنامج، وأضاف إلى وعده للتبرع إلى $2000. فهكذا دبر الله له دخلا إضافيا ليتمكن من دفع التبرع، وهو الآن يوصي الإخوة الأحمديين الآخرين أيضا بأهمية التبرع في صندوق التحريك الجديد والتضحيات المالية الأخرى. يقول السيد طلحة علي رئيس الجماعة وداعيتها في الفلبين: هناك فرع للجماعة في سيمانول، وهو فرع قديم في الفلبين، ومعظم الناس في هذه المنطقة منخرطون في سلك التعليم. جمع رئيس هذه الجماعة تبرعا أكثر من الهدف المحدد لهم، ثم كتب إلي: تذكر في أدعيتك 3 مدرسين بوجه خاص، لأنهم لم يتلقوا راتبهم منذ 3 أشهر، ومع ذلك تبرعوا في مشروع التحريك الجديد بسخاء. انظروا كيف يقدم الإخوة القاطنون في مناطق نائية تضحيات مالية لنيل رضا الله تعالى. يقول السيد شمس الدين المحترم داعيات الجماعة في الكبابير: إن فرع الجماعة في مدينة الخليل بفلسطين فرع حديث التأسيس نسبيا، وإن حالة معظم الإخوة هنالك الاقتصادية ضعيفة، ومع ذلك اشتركوا في تبرعات التحريك الجديد بسخاء. هناك أخ في جماعة الخليل وحديث بالأحمدية اسمه السيد إبراهيم، وهو يقدم تضحيات مالية بسخاء منذ أن بايع، وهذا العام تبرع بمبلغ ملحوظ. يقول هذا الأخ: كان هناك شخص مدين لي ولم يكن قادرا على تسديد الدين لسبب خارج عن قدرته، فانتظرت طويلا ليسدد ديني، أما الآن فعلي أن أدفع التبرع في التحريك الجديد، وهناك بعض المشاكل المالية الأخرى أيضا، ولم أعد أتوقع استعادة الدين. لقيت أمير الجماعة ودبرت بعض النقود ودفعت التبرع في صندوق التحريك الجديد. بعد الاطلاع على حالتي المالية قال أمير الجماعة: ما دمت قد دفعت التبرع في هذا الصندوق لوجه الله تعالى فسيبارك في أموالك. وبعد برهة من انصراف أمير الجماعة سدد المدين ما كان عليه من الدين، وزالت مشاكلي كلها. جاء أحد الإخوة من مدينة فيسبادن في ألمانيا إلى مكتب التحريك الجديد في مركز الجماعة وقال: إن طلبي للجوء كان معروضا على قاد معروف عنه أنه لا يقبل طلبات اللجوء،
وفي هذه الأثناء سمعت عن مشروك التحريك الجديد قصصا تزيد المرأة إيمانا، فعزمت بعد سماعها أنني سأدفع 1000 يورو في هذا المشروع. فكان من قدر الله تعالى أن نقل طلبي من القاضي المذكور إلى قاض آخر وقبل، وقد جئت الآن لأدفع ما وعدت به، وهكذا أوفى بوعده بأداء مبلغ كان قد وعد به. يقول سكرتير التحريك الجديد في بريطانيا: كان أحد الإخوة في جماعة بريتن عاطلا عن العمل، وفي اليوم التالي من دفع التبرع في مشروع التحريك الجديد وجد عملا مناسبا. كذلك كان أخ آخر من الجماعة نفسها يواجه مشكلة ولكنه دفع تبرعه في هذا المشروع، وبعد بضعة أيام جاءته رسالة من قسم الضرائب جاء فيها أنك قد دفعت مبلغا إضافيا في العام الماضي، وها نحن نعيده إليك، وكان هذا المبلغ أكثر بكثير مما تبرع به. كان أحد الإخوة المهنيين يواجه مشكلة في مكان العمل، إذ رفع أحد شكوى ضده بغير حق، لكنه دفع ما وعد به في صندوق التحريك الجديد، لكن صاحب الشكوى هو الذي قد أقيل على عكس ما كان يتوقع. وأخ آخر سقطت سيارته في حفرة، فتعهد مع نفسه أنه إذا تمكن من إخراجها سالمة فسوف يدفع في التحريك الجديد أكثر، فخرجت سالمة بدون أي ضرر، فدفع دخل أسبوع في التحريك الجديد. كما قدم طفل مصروفه الجيبي ل6 أشهر في صندوق التحريك الجديد. ومن الملاحظ أن الأطفال أيضا يسعون ليستبقوا التضحيات. وكان شاب قد وفر النقود للذهاب في إجازة، لكنه دفع المبلغ كله في صندوق التحريك الجديد. يقول رئيس الجماعة في باركينغ وداغنام أنه كان قد عزم على أنه سيصل في كل حال الهدف المحدد لتبرعات التحريك الجديد، حتى لو اضطر من أجل ذلك للدفع من جيبه الخاص. فهذا ما حصل، حيث بقي مبلغ من الوصول إلى الهدف فدفعه من جيبه، ولاحقا أخبر من صاحب عمله أنه سينال الراتب الإضافي هذا العام أكثر من العام الماضي 70%، وكان هذا المبلغ أكثر بكثير مما دفعه إضافيا في التحريك الجديد. يقول السيد لينار عبد الرحمن آو: إنني أدفع التبرع العام وتبرع الجلسة السنوية وتبرع التحريك الجديد والوقف الجديد كل سنة بانتظام. لقد أنهت زوجتي الدراسة في كلية الطب وتوظفت في المشروع الحكومي، فقدمت لها الحكومة الديون لإقامة الأولاد، فهم الآن يدرسون في الروضة. فقد تحسنت أوضاعنا الاقتصادية أكثر بكثير من ذي قبل، وعندي الآن سيارتان وأنوي بناء بيت خاص لي، وكل هذا بفضل الله وبركة التبرعات. قبل هذا كنا نقيم في شقة الأجرة وكنا نعاني المشاكل المادية، ومع ذلك كنا ندفع التبرعات بانتظام، ونتيجة لذلك قد أكرمنا الله بغير حساب. فهؤلاء أفراد الشعوب المختلفة، وهذه هي بركة تبرعاتهم. يقول الداعية محمد أحسن المحترم من غينيا بيساو: لقد أخبرني أحد الإخوة واسمه محمد إبراهيم حين صدر إعلان السنة الجديدة للتحريك الجديد، سجلت وعدي إثر سماعه، وقررت أنني سوف أدفع كل شهر بانتظام، ففعلت ذلك باستمرار. ثم بسبب وباء الكورونا انقطع دخلي، فأصابني قلق، وقد ازداد قلقي حين أوشك عام التحريك الجديد على الانتهاء. داومت على الدعاء، وذات صباح تلقيت اتصالا هاتفيا من شخص سألني: هل تستطيع بناء بلوكات البناء؟ فوافقت، إذ كان قد تهيأ لي العمل جالسا في البيت، وجعله الله لي وسيلة لإنجاز ما وعدت به في التحريك الجديد، فزالت الضائقة المالية التي حصلت بسبب الإغلاق. فكل هذه البركات للاستجابة لنداء خليفة الوقت. يقول أمير الجماعة في تنزانيا: لقد كتبت داعية في زنجبار أن سيدة أحمدية كبيرة واسمها حمنة بيبي كانت تدفع التبرعات في الماضي كل سنة رغم دخلها القليل، وكانت من أوائل المتبرعين بانتظام. هذا العام أيضا حين حثثت الإخوة في رمضان على التضحية بالمال، بذلت كل ما في وسعها لدفع ما وعدت في الشهر نفسه، لكن المبلغ لم يتوفر لها بسبب الضائقة المالية. فأخبرتني أن هذا الأمر شق عليها ذات يوم، فاستيقظت ليلا ودعت الله بضراعة. لقد صدر النداء من خليفة المسيح وأنا محرومة من الاستجابة له. وحين استيقظت صباحا تلقت مكالمة هاتفية من قريب لها قد انقطع الاتصال به من مدة، فأرسل لها ذلك القريب مبلغا ما هدية، فأنجزت به وعدها في التحريك الجديد. ثم قالت: إن الله دوما يعاملني بلطف ببركة التبرعات ولم يخذلني قط. يقول وكيل المال من قاديان: كان أحد الإخوة من كيرولاي
في ولاية كيرالا قد وعد بدفع 500,000 روبية في التحريك الجديد، وكان قد خصص مبلغا لشراء الفرش لمؤسسته، وفي حال عدم قدرته على دفع المبلغ المستحق سيؤدي ذلك إلى توقف أعمال المؤسسة. وفي نفس الفترة كان مطالبا بدفع ما وعد في التحريك الجديد، فدفع ذلك المبلغ في التحريك الجديد نظرا لأهمية التبرعات، فأكرمه الله لصدق نيته بحيث جاء إلى حسابه من جهة معينة مبلغ أكبر بكثير مما دفعه، فتمكن من شراء ما كان يجب شراءه للمؤسسة. وبعد ذلك وجد هذا الأخ مشروعا تمويله عدة ملايين، فدفع في التحريك الجديد 2,200,000 روبية إضافة إلى ما كان قد وعد سلفا. ثم من الهند نفسها يقول المحاسب عبد الواحد المحترم أنه قد أقيم في أحد فروع الجماعة كوشين في ولاية كيرالا برنامج ذكرت فيه أهداف التحريك الجديد وأغراضه، وتم حث الإخوة على التسابق في دفع التبرعات في صندوق التحريك الجديد. وبعد نهاية البرنامج ذهبنا إلى بيت رئيس الجماعة، فجاءت ابنته البالغة من العمر 8 سنوات بصندوق صغير، وقالت لي مقدمة إياه أن أجمع ما فيه من النقود في التحريك الجديد، فكان المبلغ في صندوقها 864 روبية. عندها أخبرني والدها أنها كانت تجمع هذه الأموال منذ مدة بنية دفعها في التحريك الجديد، فكلما عدت إلى البيت من المحل أخذت مني كل القروش المعدنية لتلقيها في هذا الصندوق، وبذلك تمكنت من التبرع بهذا المبلغ الذي جمعته عبر شهور عدة. فهذا الإدراك خلقه الله تعالى في قلوب الأولاد الأحمديين للتضحية بالمال. كيف يهتم الناس بعد البيعة بالتضحية؟ يقول عن ذلك السيد صمد المحترم من ألبانيا: ذات يوم جمعة قابلني أحمدي محلي وهو السيد داليب جورجي المحترم المقيم في إحدى القرى الألبانية، وهو متقاعد ودخله بسيط، ومع ذلك يدفع التبرعات كل شهر بانتظام. لا يملك سيارة خاصة، بل يأتي لصلاة الجمعة عبر المواصلات العامة، وبسبب الجائحة السائدة جاء للجمعة بعد مدة طويلة، فقال لي بعد صلاة الجمعة: كان على قلبي ثقل أني لم أدفع التبرعات لعدة أشهر، ثم قدم تبرع التحريك الجديد والوقف الجديد أيضا إضافة إلى التبرع العام ل8 أشهر. فهناك أمثلة لا حصر لها من هذا القبيل، ومنها مثلا كتب داعية محلي في تنزانيا أن أحمديا مخلصا اسمه السيد حسين صالح ماتونغا يستبق التضحية بالمال بكل سرور قلبي، وقبل فترة مرض ولم يكن عنده مال للعلاج، وفي نهاية الشهر حين تلقى الراتب التقاعدي دفع منه أولا تبرع التحريك الجديد، وحين نصحته بأن يداوي نفسه أولا بهذا المال ويدفع التبرع لاحقا قال: إن الله تعالى هو الشافي، لذا سوف أفي بوعدي الذي قطعته معه، وبعد ذلك أعالج نفسي. غريبة هذه المعايير للتضحية لهؤلاء الجدد، وحين يطلع عليها المرء يقع في حيرة ويندهش كيف وضح الله لهم أهمية التضحية وخلق فيهم انقلابا بعد مبايعتهم للمسيح الموعود عليه السلام. يقول أمير الجماعة في غامبيا: لقد عقدنا برنامجا في إحدى المناطق لبيان طلبات التحريك الجديد، وتم حث الناس على وقف الحياة واتخاذ الحياة البسيطة وعدم الاستحياء من إنجاز عمل بيد مهما كان بسيطا. فقال أحد الإخوة واسمه إبراهيم بعد سماع البرنامج أنه يريد أن يدفع في التحريك الجديد 80,000 ديلاسي، وأنه ينذر ابنه الوحيد وسيرسله ليصبح داعية أحمديا، فهو الآن يدرس في الثانوية، وهو ينوي أن يصبح ابنه داعية إن شاء الله تعالى. ومثل ذلك كتب السيد آدم وهو السكرتير العام لإقليم أكرا في غانا: أعطاني الرئيس الإقليمي 50 CD أجرة للسفر، فقدمت المبلغ في صندوق التحريك الجديد،
في اليوم التالي سافرت مع مديري لإنجاز عمل ما، وعند العودة من هناك سألني المدير كيف تذهب، فقلت سآخذ تاكسي، فطلب مني هاتفي الجوال، وبعد قليل أعاده لي وقال لي افحصه، فلما فحصته كان قد أرسل لي 1000 CD، فكنت دفعت 50 CD ووجدت 1000 CD. فهذه بعض الأحداث اخترتها من التي لا حصر لها عندي. نسأل الله تعالى أن يبارك في أموال هؤلاء المضحين ونفوسهم بركات لا حصر لها. والآن أذكر لكم بعض التفاصيل والإحصائيات لهذه التضحية بإيجاز. لقد انتهى العام 86 للتحريك الجديد بفضل الله تعالى في 31 من أكتوبر 2020، وبدأ العام 87، ولقد وفق الله تعالى بفضله الجماعة الإسلامية الأحمدية في العالم للتضحية ب14.5 مليون، أي 14,450,000 جنيه استرليني في صندوق التحريك الجديد، وهو أكثر من السنة الماضية ب882,000 جنيه. هذا العام احتلت ألمانيا المركز الأول في جميع فروع الجماعة في العالم. أما باكستان فتسوء أوضاعها الاقتصادية والاجتماعية والسياسية يوما بعد يوم. وصحيح أن باكستان لم يبقى في سباق عالمي لفروع الجماعة، إلا أن الأحمديين في باكستان إجمالا أحرزوا تقدما ملحوظا وقدموا تضحية كبيرة بحسب العملة المحلية. نسأل الله تعالى لجميع البلاد التي أوضاعها السياسية والاقتصادية متأزمة أن يبدلها بأمن وسلام ويحسن أوضاعها لكي يوفق أهلها أيضا لتقديم التضحيات أكثر فأكثر. على كل حال، إن ألمانيا هذا العام احتلت المركز الأول، وبريطانيا ثانيا، وأمريكا ثالثا، ثم كندا، ثم بلد من الشرق الأوسط، ثم الهند، ثم أستراليا، ثم إندونيسيا، ثم غانا، ثم بلد من الشرق الأوسط. فغانا الآن خرجت من إفريقيا وبدأت تنافس في التضحية بالمال أمريكا وأوروبا والبلاد الأخرى. أما من حيث الدفع الفردي فسويسرا تحتل المركز الأول، وأمريكا الثاني، وسنغافورة الثالث، وهناك تفصيل البلاد الأخرى. أما الفروع المتميزة في إفريقيا من حيث جمع التبرعات إجمالا فغانا أولا، ثم نيجيريا، ثم بوركينا فاسو، ثم تنزانيا، ثم غامبيا، ثم سيراليون. هنا أود أن أقول إن الجماعة في سيراليون قديمة وكبيرة، لذا يجب أن يبذل أمير الجماعة والمسؤولون المعنيون الجهود في هذا المجال. إذا خلقوا في أفراد الجماعة إحساسا بأهمية التضحية بالمال بوجه صحيح، فأبناء الجماعة مستعدون للتضحيات. على المسؤولين أن يهتموا بهذا. ثم بنين، وهي أيضا بفضل الله تبذل الجهود الملحوظة. ففي النيجر وبنين حصلت زيادة ملحوظة كبيرة في الدفع الفردي، حيث في بنين حصلت إضافة 6 أضعاف في الدفع الفردي من حيث العملة المحلية، وفي النيجر 8 أضعاف، رغم أن عدد المشاركين هناك قليل بسبب الأوضاع هناك، لكن المبلغ الإجمالي هذا العام أكثر من العام الماضي أو مثله. العدد الإجمالي للمشاركين في هذا الصندوق هذا العام هو 1,600,800 شخص، والارتفاع الملحوظ في عدد المشاركين في الدول الإفريقية، فغانا منها الأولى، ثم بوركينا فاسو، ثم مالي، ثم السنغال، ثم غامبيا، ثم كونغو كينشاسا، ثم تنزانيا، ثم ليبيريا، ثم كينيا والأفريقية المركزية وساو توميا وكونغو براوزويل وزيمبابوي. ومن بين الفروع الكبيرة الأخرى قد حصلت الزيادة الملحوظة في المشاركين في بنغلاديش وألمانيا وكندا والهند وأستراليا وبريطانيا.
حسابات المشاركين في الدفتر الأول هي بفضل الله ل5,927 شخصا، و33 منهم ما زالوا أحياء ويدفعون التبرعات شخصيا، و3,119 حسابا يدفع فيها ورثتهم، والبقية وعددها 2,775 فهي الأخرى مفتوحة ويدفع فيها المخلصون من أبناء الجماعة. بما أن ألمانيا احتلت المركز الأول في العالم، لذا أذكر الفروع 10 لها أولا، فهي مهدي آباد ورودمارك ونويس ونيدا وكولون وبيني بيرغ وأوسنا بروك وفلوريس هايم وكيل وفرنشهايم. أما الإمارات المحلية في ألمانيا فهي هامبورغ وداتسن باخ وفرانكفورت وغروس جيراو وفيسبادن ومورفيلدن ومانهايم وريتشدات وروزلهايم ودامشتاد. وبعدها بريطانيا، ووضع المناطق فيها هي منطقة بيت الفتوح، ثم منطقة مسجد فضل، ثم منطقة إسلام أباد، ثم منطقة ميدلاندز، ثم منطقة بيت الإحسان. أما أول 10 فروع كبيرة في بريطانيا من حيث جمع التبرعات إجمالا فهي أولدرشوت هي الأولى، ثم إسلام أباد، ثم مسجد الفضل، ثم ويستر بارك، ثم برمنغهام ساوث، ثم جيلينغهام، ثم باتني، ثم ساوث تشيم، ثم برمنغهام ويست، ثم تشيم. أما 5 فروع صغيرة في بريطانيا من حيث جمع التبرعات إجمالا فهي سبين فالي وكيتليا وسوانزي ونورث ويلز ونورثهامبتون. بعدها أمريكا، لكنني أريد أن أذكر أولا مقارنة فروع الجماعة في باكستان، فهناك لاهور هي الأولى وربوة هي الثانية وكراتشي الثالثة. أما 10 محافظات البارزة في التضحيات فإسلام أباد هي الأولى، ثم سيالكوت، ثم جوجرات، ثم جوجرنوالا، ثم حيدر أباد، ثم ميرپور خاص، ثم فيصل أباد، ثم توبا بيكسينغ، ثم عمركوت، ثم شكوال وكوتلي. وهاتان الأخيرتان محافظتان منفصلتان وكان يجب أن تكتب على حدة، لا أعرف لماذا كتبوا معا، وربما لكلتيهما مركز واحد. أما الفروع البارزة في باكستان من حيث جمع التبرعات فهي إمارة ديفنس لاهور، ثم إمارة مدينة راولبندي، ثم إمارة درج رود كراتشي، ثم إمارة ميغلبورا لاهور، ثم إمارة تاونشيب لاهور، ثم إمارة عزيز أباد كراتشي، ثم إمارة جلشن أباد كراتشي، ثم بيشاور، ثم كويتا، ثم إمارة دلهي جيت لاهور. أما فروع الجماعة في أمريكا فهي لوس أنجلوس، ثم سيليكون فالي، ثم سنترال فيرجينيا، ثم سياتل، ثم أوشكوش، ثم ديترويت، ثم شيكاغو، ثم ساوث فيرجينيا، ثم هيوستن، ثم أتلانتا، ثم بوسطن. والإمارات المحلية في كندا من ناحية جمع التبرعات هي فان، ثم بيس فيليج، ثم كالغاري، ثم فانكوفر، ثم تورنتو ويست، ثم ميساغا، ثم برومتون، ثم برومتون إيست، ثم ساسكاتون، ثم تورنتو. أما الفروع الصغيرة في كندا فهي برادفورد وهاملتون وماونتن وإدمنتون، ويست ريجينا وهاملتون إيست. أما 10 فروع الأولى في الهند من ناحية التضحية فهي كويمتور، ثم كيرالاي، ثم قاديان، ثم باتها بريام، ثم حيدراباد، ثم كينانور تاون، ثم كالكوتا، ثم كالكيت، ثم بنغلور،
ثم ماتهام. أما أول 10 ولايات كبيرة في الهند فهي كيرالا وتامل نادو وكرناتيك وجامون كشمير وتلنغانا وبنجاب واريسا وبنغال ودلهي ومهر شتير. والفروع 10 الأولى في أستراليا هي ملبورن ولانغ وارن وكاسل هيل وملبورن بيروك ومارسدن بارك وإدلت ساوث وبينريث واي سي تي كامبرا وإديلايد ويست وماونت درايد وبرامتا. فهذه مقارنة فروع الجماعة كلها. بارك الله في أموال كل هؤلاء ونفوسهم بركات بلا حد وعد، وتقبل تضحياتهم. وبهذا كما قلت سابقا أعلن بداية السنة 87 للتحريك الجديد التي بدأت في 1 نوفمبر بمشيئة الله تعالى. أما الآن فإني أود أن أنبهكم إلى أن هناك حاجة ماسة للدعاء في هذه الأيام، فاهتموا بالأدعية. لا شك أننا ندعو لأنفسنا ولجماعتنا، لكن هناك حاجة لأن ندعو لأمة الإسلام عموما. إن زعماء بعض بلاد العالم غير الإسلامي يكنون بغضا وحقدا شديدا ضد المسلمين في هذه الأيام، والظاهر أن الزعماء في هذا العصر الديمقراطي يعدون الجماهير آلهة لهم، ويسعون للإدلاء ببياناتهم وصنع سياساتهم بحسب رغبة الجماهير، أو أحيانا يسعون لإضلال الجماهير وإيهامها أنه ليس هناك من إله، بل الجماهير هي كل شيء. وفي بعض الأماكن لا يدلون بمثل هذه التصريحات علنا، ولكنهم يكنون في أنفسهم الكراهية والتحفظات. إن الزعماء وكذلك الجزء الأكبر من عامة الناس يعارضون المسلمين جراء جهلهم بحقيقة الإسلام. على كل حال، من واجبنا أن نطلع العالم على حقيقة الإسلام مستعينين بالدعاء. هذه الكراهية تظهر من هؤلاء الزعماء بين الفينة والأخرى بطريقة أو بأخرى، إما في أحاديثهم السياسية الواضحة أو في جمل ملغومة. أما أن الزعيم الغربي الذي أدلى ببيانه علنا في الأيام الأخيرة فهو الرئيس الفرنسي، حيث قال أن دين الإسلام في أزمة. الحق أنه إذا كان في الدنيا دين في أزمة فهو دين هذا الرئيس. الحق أنه أولا لا يؤمن بدين، حيث قد نسي هؤلاء دينهم المسيحية أيضا، فالواقع أن دينهم هم في أزمة. أما الإسلام فهو بفضل الله تعالى دين حي قادر على الازدهار والإثمار، وهو يزدهر ويثمر بالفعل، وقد كفل الله حفظه في كل عصر. وفي هذا العصر أيضا تنتشر دعوة الإسلام إلى جميع أنحاء العالم بواسطة سيدنا المسيح الموعود عليه السلام. الحق أن هذه القوى أو هؤلاء الناس الذين يعادون الإسلام إنما يأتون بمثل هذه التصرفات أو يدلون بمثل هذه التصريحات لعلمهم أن المسلمين ليسوا متحدين. ولا بد هنا أن أثني على رئيس الوزراء الكندي، حيث أدلى ببيان رائع ردا على بيان الرئيس الفرنسي، حيث قال إن هذا كله خطأ ويجب أن لا يكون، ولا بد من احترام مشاعر الآخرين الدينية واحترام زعماء دينهم. يا ليت القادة الآخرين في العالم فكروا مليا في بيان رئيس الوزراء الكندي وعملوا به من أجل إرساء الأمن والسلام والسكينة في العالم. على كل حال، إن رئيس الوزراء الكندي المحترم يستحق المدح والثناء على ذلك، وعلينا أن ندعو الله تعالى أن يشرح صدره أكثر. باختصار، من البين أن المسلمين ليسوا متحدين، وهذا هو السبب وراء كل هذا الذي يحدث. كل بلد إسلامي يعادي البلد الإسلامي الآخر. لقد كشفت الطائفية للعالم الخارجي
أن المسلمين في شقاق وافتراق. لو علم العالم أن المسلمين متحدون لإيمانهم بإله واحد ورسول واحد، وأنهم يعلمون كيف يقدمون التضحيات من أجله، لما اجترأ العالم غير الإسلامي على هذه التصرفات ضدهم، ولم تجرؤ أي جريدة على نشر الرسوم المسيئة إلى النبي صلى الله عليه وسلم. عندما نشرت مثل هذه الرسوم قبل سنوات في الدنمارك ثم في فرنسا، أثار المسلمون ضجة مؤقتة وأعلنوا مقاطعة بضائعهم ثم جلسوا ساكتين، ولم يحدث شيء بل سادهم الصمت بعد شهور. وفي ذلك الوقت أيضا كانت ردة فعل الجماعة الإسلامية الأحمدية صحيحة، حيث قدمت أمام هؤلاء القوم سيرة النبي صلى الله عليه وسلم الرائعة الجميلة، فقام كثيرون من غير المسلمين من الشريحة المثقفة وزعمائهم بل عامتهم أيضا بالثناء على ردة فعلنا والإعجاب بها. وهذا هو العمل الذي نقوم به الآن أيضا، حيث نقول للناس: لا تنسبوا إلى الإسلام ما يأتيه بعض من فقدوا الصواب من تصرف خاطئ باسم الإسلام، ولا تقولوا إن هذا هو الإسلام بعينه. لا يحق لرئيس دولة أن يعزو إلى تعاليم الإسلام تصرفا خاطئا ارتكبه شخص من المسلمين ويقول إنها أزمة المسلمين، ثم يؤجج مشاعر أهل بلده ضد المسلمين أكثر قائلا إنها حرب بيننا وبين المسلمين وسوف نواصل هذه الحرب. الحق أنكم أنتم الذين دفعتم هذا الشخص إلى هذا التصرف الخاطئ. لقد قلت في بياني من قبل أن نشر هذه الرسوم أو الإساءة إلى نبينا الكريم صلى الله عليه وسلم بأي شكل من الأشكال لا يطيقه أي مسلم غيور بحال من الأحوال، وأن هذه التصرفات يمكن أن تؤجج مشاعر بعض المسلمين، بل إنها تؤجج فعلا. فإن ارتكب بعد ذلك أحدا من المسلمين ما يتنافى مع القانون وهتك القانون، فإن مسؤولية ذلك ستقع على غير المسلمين. إن هذه الدول أو إن هذه الحرية المزعومة التي تسمى حرية التعبير من العالم غير الإسلامي هي التي تؤجج مشاعر المسلمين. عندما ثارت هذه القضية أول مرة كنت بينت في سلسلة من خطب الجمعة ما هي ردة الفعل الصحيحة، وأخبرت كيف يجب أن تكون ردة فعلنا وكيف نتصرف تجاه ذلك. وكما قلت إن ردة فعلنا قد تركت أثرا إيجابيا على الناس، ولا ننفك نعمل على نفس المنوال باستمرار حتى اليوم. كما أن أحدا من أعضاء البرلمان الهولندي كان قد أدلى ببيان في ذلك الوقت أيضا. ألقيت عندئذ خطبة جمعة في هولندا وأنذرته فيها من عذاب الله تعالى، فقال ذلك العضو البرلماني للحكومة الهولندية: إن هذا يهددني بالموت، فعلى الحكومة أن تحظر عليه زيارة هولندا. إذن فإننا نرد على كل تصرف خاطئ ضد الإسلام وضد مكانة النبي صلى الله عليه وسلم ضمن إطار القانون، وسوف نستمر في الرد عليه، وإن عملنا هذا يأتي بالنتائج الطيبة أيضا. فالحل الذي نقدمه لهذه المعضلة هو أنه يجب اتخاذ كل خطوة ممكنة ضمن حدود القانون، وفوق كل ذلك يجب أن نكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ونقوم بالدعاء. وكنت قد نبهتكم إلى ضرورة الدعاء في عدة خطب أخيرة، وبالرغم ما يدلي به المشايخ غير الأحمديين من بيانات قاسية ضدنا، فإننا نقوم بواجبنا في الدفاع عن الإسلام في ضوء تعاليمه الحقيقية، وسوف نواصل ذلك إن شاء الله تعالى. إن قتل شخصين أو 4 يمكن أن يهدئ ثورة الغضب مؤقتا، ولكنه ليس حلا ثابتا على الإطلاق. إذا كانت الأمة الإسلامية تريد حلا ثابتا لهذه المعضلة، فعلى المسلمين أن يتحدوا جميعا. لقد رد الرئيس التركي على الرئيس الفرنسي، أو أبدت دولة أو دولتان إسلاميتان أخريان أيضا ردة فعلهما، ولكن هذا لن تكون نتيجته كنتيجة ردة فعل موحدة من قبل جميع المسلمين. يقال أن ردة فعل تركيا وغيرها قد جعلت الرئيس الفرنسي يغير بيانه ويلين موقفه، معللا بأنه لم يقصد هذا بل كان يعني كذا وكذا، مع إصراره على موقفه حيث يقول إن ما نفعله صحيح تماما.
لكن الدول الإسلامية البالغ عددها 54 أو 55 دولة لو تكلمت كلها بصوت رجل واحد لم يجرؤ الرئيس الفرنسي على اللف والدوران، بل اضطر للاعتذار والخضوع أمام المسلمين في كل حال. على كل حال، كنت أود أن أقول لكم هنا بإيجاز: ادعوا الله تعالى أن يوفق البلاد الإسلامية لرفع صوت موحد ضد الأغيار على الأقل، ثم لتنظر كيف يكون تأثير ذلك. أما نحن فإننا نقوم بواجبنا كيفما أمكن، وسنظل نقوم به إن شاء الله تعالى، لأن من عمل أتباع المسيح المحمدي بل واجبهم أن ينشروا تعاليم الإسلام الجميلة في العالم، ويقدموا للدنيا وجه الرسول صلى الله عليه وسلم الجميل، ولا يطمئنوا ما لم يجتمع العالم كله تحت راية النبي صلى الله عليه وسلم. عليكم أن تخبروا أهل الدنيا أن بقاءكم إنما يكمن في معرفة الإله الواحد والقضاء على الظلم والعدوان. قبل شهور وفي أيام الكورونا كنت أرسلت الرسائل ثانية إلى رؤساء بعض الدول بمن فيهم الرئيس الفرنسي أيضا، وكنت حذرتهم فيها بكلمات السيد المسيح الموعود عليه الصلاة والسلام أن هذا العذاب وهذه الآفات إنما تنزل من عند الله تعالى بسبب ظلم الناس، لذا فهناك حاجة لأن تنتبهوا إلى هذا الأمر. فاقضوا على الظلم والعدوان، وأرسوا العدل في العالم، وأدلوا ببيانات مبنية على الحق. لقد أدينا ما علينا من الواجب، وسوف نظل نؤديه، فمن شاء فليفهم ومن شاء فليرفض. أما نحن المسلمين الأحمديين فعلينا ألا ننسى الأمة الإسلامية في أدعيتنا في أي حال. وفقهم الله تعالى لمعرفة الخادم الصادق البار لنبينا صلى الله عليه وسلم. على أهل الدنيا عموما أن يدركوا أنهم إن استمروا في ابتعادهم عن الله تعالى فلن تكون النتيجة إلا هلاكهم. لذا من واجبنا أن نسعى عموما لجلب الدنيا تحت كلمة توحيد الله تعالى، ولجمع العالم تحت راية النبي صلى الله عليه وسلم. وهذا هو الهدف من مشروع التحريك الجديد أيضا، وفقنا الله تعالى لذلك. كما يجب أن تدعو الله تعالى لتتحسن أوضاع العالم عموما، لأنه متوجه إلى الدمار بسرعة. فهناك خطر أن تنزل عليهم آفة أخرى بصورة الحرب العالمية بعد أن ينجوا من هذا الوباء الحالي. ندعو الله تعالى أن يلهم أهل الدنيا العقل والصواب، وأن يعرفوا الإله الواحد ويؤدوا حقوقه. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.